قلنا باش نحسبو هاد لي كاش فلو كندوزو على deux étapes. La première étape c'est le dressement du tableau de la carte économique اللي شفنا في la vidéo précédente. واليوم غادي نشوفو le tableau des flux nets de trésorerie. Donc كيف قلنا le tableau de la carte économique هو هذا. كنبداو بلو chiffre d'affaires وكنساليو بلا كاف économique. وهاد لا كاف ايكونوميك اللي تنساليو بها هي اول حاجه تنبداو بها لو طابلو دي فلي نيت دو تريزوري اولا لو طابلو دي كاش فلو. الملاحظه اللي كاينه هو ان لو طابلو دو لا كاف ايكونوميك كنبداو من لا بيريود 1 يعني ملي كنبدا لانفستيسمون لا دات 0 ما تندخل حتى شي شيفر دافير. اول شيفر دافير تيدخل في لا فان دو لا بيريود 1. داكشي علاش تنديرو فان دو لا بيريود 1 هنايا. بالنسبه لا كاف ايكونوميك كنزيدو واحد لا كولون في لو ديبي كنسميوها ديبي دو لا بيريود 1. علاش؟ حيتاش النهار الاول فاش كندير لانفستيسمون ضروري تنخسر شي حوايج في لو بروميير جور، ولكن بالنسبه لا كاف ايكونوميك راه ما كندخل حتى شي فلوس ما كتدخلش النهار الاول، بالعكس النهار الاول كنصرف. دونك اول كاف ايكونوميك بوسيبل نحسبها هي ديال لا فان دو لا بروميير اني اي انسي دو سويت حتى لا فان دو لا بيريود ان. ça veut dire la durée ديال لو بروجي ولا l'investissement ديالنا. كنقصو لا فالور دو l'investissement initial يعني لو كو باش تقام عليا l'investissement initial. l'investissement initial كنسميوه E0 حيتاش l'investissement تنخلصو النهار الاول يعني لو ديبي دو لا بيريود 1. وكيف قلنا درنا ليبوتيز بلي هاد l'investissement initial تنخلصو او كونطون النهار الاول. دونك النهار الاول كنصرف اولا تنخرج الفلوس ديال l'investissement initial. من بعد كنقص l'augmentation du BFR هادي غادي نتطرقوا ليها اون ديتاي حيتاش كتشكل مشكل بالنسبه لي زيتيديون. l'augmentation du BFR possible تكون في كاع لي بيريود من غير لا ديرنيير بيريود. كنزيدو لا فالور ريزيدويال نت. هاد لا فالور ريزيدويال نت ديما الا كانت كتكون في لا فان دو لا بيريود. لا فالور ريزيدويال ça veut dire هذاك l'investissement اللي شريت une fois كتسالي la durée ديال le projet ou lorsque je décide de vendre ou de céder cet investissement راه غادي يدخل عليا واحد لا فالور ريزيدويال نت. علاش كنسميوها نت؟ حيتاش نت دو لامبو. الا مثلا درت une session avec une plus-value كيخصني نخلص الضريبه وداكشي اللي بقى ليا من مورا ما خلصت الضريبه هو اللي تيتسمى لا فالور ريزيدويال نت. وفي الاخر تنديرو لا ريكوبيراسيون دو بي اف ار. جامي يكون في النهار الاول يعني ما يكونش في لا دات زيرو وبوسيبل يكون في توت لي زوتر بيريود. وفي الاخر كنتحصل على لي فلو نت دو تريزوري اللي هما لي كاش فلو وتنبدا نحسب مثلا في لا دات زيرو غادي ندير موان l'investissement initial موان l'augmentation du BFR غادي يعطيني واحد لو فلو نت دو تريزوري نيجاتيف et ainsi de suite. كنخدم بلا فورمول باش نفهمو اكثر سو طابلو. غادي نشوفو ان بتيت اكزامبل. مثلا غادي ندير واحد لو بروجي سور 3 ans يعني هادي لا بروميير بيريود العام الاول العام الثاني العام الثالث. هنا سي لو ديبي ديال العام الاول. هنا فاش غادي نبدا لو بروجي ديالي. هنا سي لا فان ديال العام الاول اولا البدايه ديال العام الثاني. وهنا لا فان ديال العام الثاني اولا البدايه ديال العام الثالث. دونك في لو طابلو غادي نقسمو على 4 كولون. لو ديبي دو لا بيريود 1 هي هادي لو ديبي دو لا بيريود 1 اولا نقدر نكتب فيها 0. لا فان دو لا بيريود 1 هي هادي اللي هي لو ديبي دو لا بيريود 2. دونك نقدر ندير 1 2 3. دونك هاد لا كولون اللي كتبت فيها 0 اللي هي لو ديبي دو لا بيريود 1 كندير فيها داكشي اللي خسرت النهار الاول. دونك سوبوزون لو بروجي ديالي بغيت ندير مثلا فوتوكوبي وغادي نشري واحد الفوتوكوبيور.
هاد الفوتوكوبيور غادي نشريها النهار الاول يعني في لا دات زيرو، وغادي نشريها بواحد 15000 درهم، وغادي ندير ناقص 15000 درهم حيتاش غادي نصرف الفلوس غادي يخرجوا، وغادي ندير دي بريفيزيون ديال لي فونت وديال لي شارج باش نحسب لا كارت ايكونوميك كيما شفنا في لو طابلو بريسيدون. في لا دات زيرو النهار الاول يلا غادي نبدا مشروع، دونك راه اوتوماتيكمون ما غاديش يدخل عليا حتى حاجه. في لا فان دو لا بروميير اني غادي نقول غادي يدخل عليا واحد لا كارت ايكونوميك ديال 5000 درهم. La fin de la deuxième année 8000 درهم et la fin de la troisième année 11000 درهم. بالنسبه الى شريت واحد الفوتوكوبيور وبغيت نخدم، ما يمكنش نخدم غير هكاك، ضروري تيخصني لي فورنيتور باش غادي نخدم. اقل حاجه غادي يخصوني الوراق. دونك شنو كنقول راه ضروري نحط واحد الستوك ديال الوراق باش نبدا نخدم. ومثلا كنقول كبدايه غادي نبدا بواحد 500 درهم خصني نحطها ديال الوراق تبقى ديما عندي في المحل. دونك هاد 500 درهم راه حتى هي سي ان انفستيسمون غادي خصني نخرجها من جيبي النهار الاول. دونك هاد 500 درهم هي اللي تنسميوها لو BFR اولا لو بوزوان اون فون دو رولمون. بوزوان اون فون يعني محتاج الفلوس، فون دو رولمون باش ندور الحركه باش تخدم هاد الفوتوكوبيور. غير هو هاد لو بوزوان اون فون دو رولمون راه ما كيساويش بالضبط داك لو ستوك ديال الوراق اللي قلنا غادي نحطو. هادي جوست اون سامبليفيكاسيون. علاش؟ حيتاش سوبوزون انا خاصني واحد 500 درهم ديال الوراق باش نبدا، وغادي نمشي عند لو فورنيسور اللي غادي نولي نتعامل معاه وغادي يبدا يعطيني الوراق، وغادي يقول لي واحد 200 درهم غادي ندير معاك فيها كريدي. دونك شحال لو بوزوان ديالي اون فون، يعني شحال خاصني ديال الفلوس دابا. بيان سور انا غادي نشري عنده 500 درهم ديال السلعه، ولكن راه دار معايا كريدي في 200 درهم. دونك لو بوزوان اون فون دو رولمون في هاد لو كا ديالي هو 300 درهم. داكشي علاش خصنا نفرقوا ما بين لو بوزوان اون فون يعني شحال خصني ديال الفلوس، و لو بوزوان ديال لو ستوك اللي هو شحال خاصني ديال السلعه. Le besoin en fonds de roulement كيف ما قريناه في le bilan financier ou le bilan fonctionnel, c'est la valeur de l'actif circulant hors trésorerie moins le passif circulant hors trésorerie. مثلا إلا كنت درت كريدي عند لو فورنيسور ديال 200 درهم، راه غادي نشري 500 درهم ديال ستوك، وغادي يعطيني هو 200 درهم كريدي. دونك غادي يكون عندي ان بوزوان اون فون دو رولمون ديال 300 درهم. دونك عوض هاد 500 درهم نقدر ندير 300 درهم. ولكن بوغ اون ريزون دو سامبليفيكاسيون حنا غادي نعتبروا لو BFR ديالنا بالضبط كيساوي لو نيفو ديال ستوك، يعني ما عندي حتى شي حاجه اخرى في لاكتيف سيركيلون وما عندي حتى شي حاجه في لو باسيف سيركيلون، جوست عندنا لو نيفو ديال ستوك اللي هو 500 درهم. دونك كنقول واحد 500 درهم ديال الوراق، هذا سي لو نيفو ديال لو ستوك اللي غادي يبقى ديما عندي. وانت خلصتو راه خلصتو مره واحده النهار الاول خلصت 500 درهم. واش كل عام غادي نبدا نخلص 500 درهم؟ لا، حيتاش دوك الوراق واخا تيتكونسوماو راه كنعاودو نرجعو النيفو ل 500 درهم، ولكن باش تنفينونسيو ماشي تنزيد نخرج فلوس من جيبي، وانما من لي فونت ديال داك لو برودوي اللي تنبيع. دونك قلنا 500 درهم هو لو BFR ديال العام الاول. مثلا العام الثاني غادي نونتيسيبيو بلي غادي يكونوا دي فونت دو بلوس. الا كنبيع اكثر يعني غادي نكون في حاجه انني ندير ان ستوك دو بلوس. علاش؟ حيتاش مثلا في العام الاول 500 درهم ديال الوراق كتقدر تبقى عندي في لو ستوك لمده ديال 15 يوم، ولكن في العام الثاني ملي غادي يتزاد البيع ما غاديش مازال يبقى عندي هاد الوراق 15 يوم. 500 درهم ديال الوراق يلا غادي نضرب بها مثلا 10 ايام، وكاين لو ريسك انني نطيح ريبتور. داكشي علاش كنفضل انني نزيد لو نيفو ديال لو ستوك. ما بقيتش غادي ندير 500 درهم ديال ستوك، غادي نولي ندير 700 درهم ديال ستوك. دونك في هذه الحاله كنقول بلي راه كاينه اون اوغمونطاسيون ديال لو بوزوان اون فون دو رولمون. بشحال تزاد لو بوزوان اون فون دو رولمون؟ تزاد ب 200 درهم. عندكم ديروا 700 درهم، حيتاش كيف قلنا راه 500 درهم ديال الوراق اللي كانت عندي من الاول ديال العام الاول راه ديما غاديه معايا، ولكن في العام الثاني قلت راه ما بقاتش كافيه 500 درهم، غادي نطلع ل 700 درهم.
دونك كاينه اون اوغمونطاسيون فقط ديال 200 درهم. 200 درهم هي اللي غادي تخرج من جيبي، هي اللي تنسميوها لا فارياسيون دو بي اف ار. وكيفاش تنحسبوا لا فارياسيون؟ قلنا العام الاول عندنا 500 درهم اللي حطينا في لا دات زيرو، ولكن دابا خاصنا 700. دونك شحال غادي نزيدو؟ غادي نزيدو 200 درهم اللي هي 700 ناقص 500 درهم. نفس الشيء بالنسبه للعام الثالث. العام الثالث الا لاحظتوا لا كاف ايكونوميك 11000. هذا الشيء كيعني ان حتى لو شيفر دافير راه طلع، وملي تيطلع لو شيفر دافير حتى لو بي اف ار كيطلع. عندي ان بي اف ار ديال 850، دونك غادي خصني نزيد شحال؟ غادي خصني نزيد 150 درهم. كيفاش حسبناها؟ 850 ناقص 700 غادي تعطينا 150 درهم ديال لو بوزوان، يعني غادي نخرج من جيبي 150 درهم. دونك باش كنحسبوا لا فارياسيون اولا لوغمونطاسيون دو بي اف ار، كناخذوا لو بي اف ار ديال العام وتنقصوا منه لو بي اف ار ديال العام اللي قبل. كناخذوا لو بي اف ار ديال العام تنقصوا منه لو بي اف ار ديال العام اللي قبل. دونك الا كانت الفرق بوزيتيف تنسميوها اون اوغمونطاسيون دو بي اف ار. الا كان الفرق نيجاتيف ما تنسميوش ديمينيسيون ديال لو بي اف ار، وانما تنسميوه ريكوبيراسيون دو بي اف ار. الا لاحظتوا مثلا معايا في لا فان ديال لا تروازيام اني، يعني ملي سالينا لو بروجي، شحال غادي يكون لو بي اف ار؟ لو بي اف ار غادي يكون زيرو. ما بقاش عندي لو بوزوان انني نحط الوراق في ستوك، خاص هاد لو ستوك كامل يتليكيدا. علاش؟ حيتاش سالينا لو بروجي ديالنا فهاد 3 سنين. دونك الا خدمنا بالقاعده ديال لا فارياسيون دو بي اف ار، غادي ندير صفر ناقص 850 غادي تعطيني ناقص 850. دونك هنا ما بقاش عندي ان بوزوان، وانما ولات عندي اون ريكوبيراسيون ديال لو بي اف ار. دونك ملي كندير لا فارياسيون ديال البي اف ار الا كانت بوزيتيف تنسميوها اوغمونطاسيون دو بي اف ار وتندخلوها بالناقص. علاش تندخلوها بالناقص؟ حيتاش قلنا ان بوزوان بوزيتيف يعني انا في حاجه للفلوس، دونك راه تنخسر الفلوس، تندير ناقص. بالنسبه الا كان عندي لا فارياسيون نيجاتيف يعني راه ما عنديش ان بوزوان، غادي نريكوبيري. دونك الفلوس غادي يدخلوا بالعكس، ماشي غادي نصرف وانما غادي ندخل 850 درهم. علاش؟ حيتاش هاد لو ستوك كامل اللي عندي غادي ليكيدي وغادي ندخل المقابل ديالو 850 درهم. كتبقى لينا هاد لا فالور ريزيدويال نت. مثلا هاد لو فوتوكوبيير اللي شرينا ب 15000 درهم غادي نضربو به 3 سنين، تنساليو لو بروجي ديالنا وغادي نبيعوه. ملي غادي نبيعوه بيان سور الا كنا حققنا اون بلي فالو يعني ربحنا في هذيك لا سيسيون، تنخلصوا لامبو سور لي سوسيتي، وداكشي اللي شاط ليا هاد لو 4000 درهم هي اللي تنسميوها لا فالور ريزيدويال نت. ملي كنساليو سو طابلو دي فلو نت دو تريزوري تنديرو لا سوم ديال هاد لي زيليمون. دونك الا درنا ناقص 15000 ناقص 500 غادي تعطينا فلو نت دو تريزوري ديال ناقص 15500. 5000 الا نقصنا منها 200 4800. 8000 نقصنا منها 150 7850. 11000 زدنا ليه 4000 وزدنا 850 غادي تعطينا 15850. وغادي نخدمو الطريقه العاديه اللي شفنا. مثلا الا بغينا نحسبو لا فان قلنا كنديرو اول حاجه لاكtualisation ديال هاد لي كاش فلو وكنقارنو مع l'investissement initial. Donc avec un taux d'actualisation par exemple ديال 10%، غادي نديرو ناقص 15500 زائد 4800 غادي ناكtualiزيو بعام، 7850 غادي ناكtualiزي بعامين، 15850 غادي ناكtualiزيها ب3 سنين. غادي تعطيني اون فان ديال 7259.58 اللي سوبيريور ا زيرو. دونك تنقول بلي لانفستيسمون اي رونطابل. وبالنسبه لهاد ناقص 15500 راه هي نيت ناقص 15500 نقدر حتى هي ناكtualiزيها ب 10%، ولكن على بويسونس زيرو. ملي كدير على بويسونس زيرو هادشي راه بحال الا قلتي كضرب في واحد، داكشي اش كتبقى ناقص 15500.